السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بنات غادي نقدموا واحد الكيكه ديال moule العجيب، خفيفة ظريفة. هنا كما كتشوفوا معايا هنايا، سمحوا لي انني سبق لي الفيديو شوية. 4 البيضات، هنايا كاس ديال الزيت لاروب، كاس لاروب، كاس ديال الحليب وكاس ديال السنيده. وغطربي مزيان غير بالخلاط اليدوي، كطربي مزيان حتى كيذوب السكر السنيده. المهم انا غادي نخدم الكيك وفي نفس الوقت غادي نقول لكم المقادير مضبوطة. هنايا كما كتشوفوا معايا طربت غير بالطراب اليدوي. هنا غنضيف واحد الكاس تقريبا معمر ديال الحليب. عندكم كاس ديال دانون vanille عملوه، عندكم كاس ديال الليمون البرتقال عملوه، المهم عندكم اختيار. هنايا كيكة ساهله وكتجي زوينة بالشوكولا. هنا كنطرب مزيان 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 حتى ينسجموا الخليط، حتى ينسجم الخليط مزيان. غادي هنايا غادي نستعمل هنا 3 الكيسان ديال ال force. هنايا هاد الكاس يوازي الكاس ديال العنبه، 4 الكيسان من 3 تقريبا، 3 الكيسان ديال العنبه. المهم الخليط على حسب المقدار ديال القوام اللي بغيتي ديال الخليط ديال الكيك. هنا غادي نستعمل واحد 2 خمارات تقريبا حتى 3. انا استعملت هنا 3 الخمارات وزن 7 غرام. غادي نضيف هنايا 2 ساشيات ديال الشوكولا غبرة، 2 ساشيات، وغادي نطرب مزيان بالخلاط اليدوي. هنايا عندكم اختيار، بغيتي تضيفوا ثاني تذوبوا 4 المكعبات حتى 5 ديال الشوكولا وتضيفوهم باش يزيد يعطيكم اللون ديال الشوكولا، يعطيكم اللون ناصح. هنا هذا هو القوام اللي بغيت، يعني هزيت ليا هنايا 3 الكيسان تقريبا ما كاملينش، كاس ديال العنبه. هنايا دوبت، هنا دهنت ال moule ديالي بالزبده ورشيتها بالدقيق صافي. وغادي ندخلها الفران بارد تقريبا، ما غاديش وقت بزاف، تقريبا ساعة الا ربع حتى ل 38 دقيقة، من 38 دقيقة حتى ل 45 دقيقة على حسب كل وحده والفران ديالها. هنا كما كتشوفوا معايا انا خرجتها من الفران، جات هشيشه وطالعه مزيان صافي. هنايا غادي نوجد معكم الكريمة ديال الشوكولا اللي غادي نزوق بها هاد الكيكه ديال الشوكولا. غناخذ واحد نصف لتر الحليب مع تقريبا نصف لتر ديال الحليب مع 2 معالق ديال المايزينا نشا الذرة، 2 تقريبا حتى 3 المعالق كبار. على حسب. المهم نصف لتر انا درت فيها من 3 تقريبا 3 المعالق كبار. وغنضيف فيها، غنزيد واحد 2 ساشيات ديال الشوكولا غبرة كاكاو، وغادي نخلط مزيان. وغادي نضيف تقريبا الشوكولا مكعبات ولا شكل طولي، المهم اللي عندك في الشوكولا غتضيفيهم للخليط ديال هاد الكريمة صافي. انا غنخلطها مزيان ونوضعها فوق النار. انا وضعت هاد الشوكولا عندي وغنوضع الخليط فوق النار حتى نوصل. على حتى نحصل على القوام اللي بغيت. وانتم معايا الى اخر الفيديو. هنا وضعت كمية تقريبا شي تقريبا 30 غرام ديال الشكلاط. صافي وضعتها فوق البوطه. وانا كنخلط حتى تعقد ليا الكريمة. صافي كما كتشوفوا معايا هذا هو القوام اللي بغيت. هنا غادي نوضعها صافي. ندير شوية الشوكولا، شوية ديال هذا، وجبت من الجناب درت الشوكولا بالنص.